هنا القضية ديال دنيا باطمة فهي شكل اخر، ولكن يكون عندها الزهر كامل يعني في هذه القضية هذه اللي هي متهمه بها حتى لاخر المطاف ويجيها عفو، يعني راه هنا كتبقى علامة استفهام. ان محامي راه تكلم في هذه القضية هذه وقال لك يجب تطبيق القانون على الجميع. المغنية هذه حتى هي تمشي للسجن، حتى هي بحالها بحال ايها الناس، بحالها بحال المغاربة. واش هي غتكون حسن من هاد البرلمانيين؟ غتكون حسن من مبدع اللي راه هو في السجن؟ غتكون هي حسن من الدكتور التازي؟ الدكتور التازي اللي كيدير الخير، دار الخير وشفناه دار الخير بزاف، ومع ذلك وكبر السن ديالو يعني، ومع ذلك فهو في السجن هو والزوجة ديالو والاخ ديالو. ام حاضنة وحضنات غير هي، راه كاينه دار الامومة، راه الا كان عندها وليد صغير ولا بنت صغيرة راه كاينه دار الامومة. لا حقا هي ام حاضنة، لا حضنات غير هي. راه كاين الناس اللي في الحبس، خاصكم تشوفوا الناس، كاينين عيالات اللي كيبكيو بالدموع تيقول لك انا خليت وليداتي وراجلي، الراجل تشد والمراة تشدات والولاد ضايعين في الزنقة، ما كاينش اللي يحضيهم، ما كاينش اللي يقابلهم.